بقيتش متبعه في الريجيم ديالك. شوفوا غير كناكل، غنقول لكم انا جو نو بو با مو بريفي. Je ne peux pas me priver. Ah, c'est lui qui a fait les facettes à ma soeur, oui. 2 couronnes, j'ai payé 3600 euros, mais je suis tranquille pour 30 ans. Ah, vaut mieux payer cher وتهناو ولا عند رخصو تخليو نصو. ما تبقاوش تصوبوا نامبورط كوا. الله يرضي عليكم ديروا السنان ديال اللافابوات وديروا داكشي بيض بزاف والسنه كتبان غليظه. نصوب الحاجه، نصبر ونصوبها غاليه ونعاون ونجمع وندير شي حاجه زوينه ناضيه تبقى ليا بوغ لونطون. ماشي تصوبي الحاجه وتشوفي حاجه اخرى احسن منها تبقاي تاسفي وتبقاي تنهدي عليها. قلت لكم على لا شوت دي شوفو. بالنسبه لابيبونتين ولا بيوتين سي ان تريتمون كي تري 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 افيكاس، تري افيكاس، سي انكرويابل. ولكن دوبي ان مومون انا كملت بقيت كندك. là où j'ai fait ça les Amin Life, là où j'ai fait le laser عاودوا ناضوا، ماشي ناضوا بزاف ولكن بان ليا تحركوا شويه. ان شيروجين استيتيك ريبوتي عربه. بغيت نقول لكم واحد الموضوع، اسمعوا لي. والله الا ما كانش شي حاجه خايبه بزاف بلا ما تبقاو تمشيو بلا ما ديروا. انا هاد الويكاند ملي كنت في مراكش كانوا معايا كلكو ميدسان ودوينا على هذا الموضوع. هاد لي ميدسان انستيزيست رانيماتور اي وبقينا كندوي على الموضوع ديال الالهام حبيبه الزين ديالي. الا كانت الحاجه ما معيقاش ما تصوبوهاش. باغ اكزومبل انا ما بواترين جو نو ريغريت با دو تو لي صوبتها باسكو كانت معقداني. داكوغ لي بغا اوسي عقدوني، ولكن je ne vous encouragerai pas de le faire sauf إلا قلت لكم الحاجه مقلقاكم بزاف. سينو ديك البساله ديال تاع عمري جنابك محيدي الكرش وقطعي وداك الشيء، si ce n'est pas très moche et si ce n'est pas handicapant في حياتكم اميكو. لان داك الشيء اللي سمعت اون دي في اللي جات عندي في هذا الويكاند اللي كنا في مراكش دات اون انفيكسيون تري تري غراف كانت غتموت فيها مع واحد الطبيب معروف في المغرب ما عقلش عليها. لدرجه ان ديك لانفيكسيون المهم هزوا ليها جلد من فخذها باش كملوا لها كرشه. تبعيني وتردعت وبقيت كنقول زعما je suis obligée de refermer ça dans quelques mois, ça c'est sûr. حيتاش لا بروتيز خصها تبدل au bout d'un certain moment. ولكن ما غاديش نبقى غنديرها وانا ما راشقاش ليا، ما نكذبش عليكم. لا ماشي تاع نو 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 بلا نو نو ماشي هو. الا قلت المدينه وقلت شكون غتعرفوا، وانا ما بغيتش نقول السميه. لا والله ما جاد روبا ماشي هو. لا ماشي هو داك اللي كتبتي. نو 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 مولايت واحد تمنتما ميك والله ما هو. غنقول لكم المدينه غتعرفوا شكون. ما بغيتش نقول لكم ماشي من كازا صافي. هنيو راسكم ماشي طبيبه كازا. دونك malheureusement c'est un problème de cicatrisation et تردعت والله الا تردعت. قلت je ne dois plus encourager les filles على انكم تاخذوا الموضوع ديال لاشيروجي استيتيك ساهل. ما ساهلش. الناس كيموتوا، الناس كيوقع لهم دي كومبليكاسيون تري غراف تري تري غراف. كاينين دي ميدسان انا نقول لكم بلاش من الفرشه حيتاش انا عواله نوض لهذا الموضوع غنوض لهذا الموضوع. كيديروا لي زوبيراسيون في الكابيني اي سو ني با نورمال. شي بعدين كيديروا دي زوبيراسيون في لي كابيني ديالهم. Je ne parlerai pas plus في هذا الموضوع حتى وكان قاد شي امور. voyez, vous trouvez que c'est normal de faire une opération un cabinet? Non. Non. Je suis désolée. كيوقعوا مشاكل كبيره. il y a des gens qui ont perdu, il y a des femmes qui ont perdu la vie بهاد التبريش. ما يمشيش للكلينيك باش هو ما يخلصش البلوك. اللهم احسن يديرها هو في الكابيني ديالو كيجيب ان انستيزيست ريانيماتور. Ce n'est pas normal de payer autant d'argent, ce n'est pas normal de risquer la vie des gens وديروا لهم العمليات في لي كابيني ديالكم. عمليه البنج خاصك بلوك وخاص ان بلوك وخاص ان ماتيريال، خاص الماتيريال، خاص كلشي يكون ناضي.
Vous imaginez, il préfère prendre le risque ويدير لك opération في الكابينة باش ما يخلصش le bloc وما يخلصش tout ce qui va dans une clinique. انا المهم بغيتش ندوي بزاف ولكن غن et donc je disais تسقريم وميتر لا في دي جون زعما سمح لي عمليه كتخلص بزبال فلوس ديرها ليا في كلينيك توقع لي اي حاجه كاين الطبا كاين توت ان ستاف اللي غيقدر يصوفيني. اما لا حكا سيريا سي انودا سمح لي ديز البنج ام سوري سمح لي عمليه كدار في ان بلوك ماشي في كابيني. دونك البنات الله يرضي عليكم هذا نداء لكم كاملين الى الحاجه ماشي خايبه بزاف ودايره لك عقده كبيره في حياتك ميكي عمري ما قلت لكم هادشي. القضيه فيها البنج القضيه تفيقي ما تفيقيش توقع لك شي مصيبه كحله بحال بزاف اللي سمعناهم اوبارافون ام سوري نو مازال هادشي د الوجه بحال هادشي اللي ولات سي ميديسين استيتيك سون شيروجي بحال هاد اللي كنشجعهم انا اوجوردي وي والو سي ان برودوي حتى ما عجبكش الحال راه يعصر لك داكشي ويخرجوا لك داكشي اللي ما عاجبكش. الا الحاجه ما خيباش ما تتخورش في لحمكم بالعربيه بالعروبيه تعرفت. الله سبور ريجيم يا با ميو بور لو كور لا دي فوا كاينين شي حوايج سا سابيل جينيتيكمون انتيا عندك واحد الفصاله اون اشر ما يمكنش لك تولي مجموعه 38 40 في الجناب. كاين اللي فورمتو بحال هكاك ميرسي زنوبه حبيبه كاين اللي فورمتو هكاك او بو دا مومون il faut s'accepter نوض ديري سبور ولا كريم صدقات ما صدقاتش سي با غراف. والله جو ريغريت دافوار ماشي جي جامي انكوراجي بور دو فري غير ديما كنقول الا شي حاجه خايبه خاصها تصاوب حاجه معقداك سي موش انت تو تروف كو سي فريمون ان بروبليم في حياتك ودير لك عقده في حياتك جو كومبرون. ولكن داك الفشوش نعمر لي فاس انا عندي واحد البنت صاحبتي بلا المهم معروفه في كازا عمرات لي فاس دارت نيكروز شهور ودايز لها القيح من دونك حاجه تري موش ومعقداك وصافي ما بقيتيش مستحمله نفسك وحياتك الشخصيه كاع دقدقات اكوز دو سو كومبلكس اوكي ونمشي عند الطبيب الاول الطبيب الثاني والطبيب الثالث ونعرف راسي عند من غنعطي راسي. اما صحابات بغات تحيد واحد الكريشه انا كنعرف شحال من بنت كريشه صغير وراه كيمشيو كيديروا لها ليبو علاش نو ام سوري نو بغات تزيدي في الفوليوم ديال التنفس ميكي على ما صاحبتيش دارولك. انا براسي كرشي قسما بالله دابا دو غروسيس وكنغلط وكنضعف بلوزيغ فوا اون ما بروبوزي غراتويتمون باش نحيدها ونقطع ويلا خويتها غادي تبقى ديك الترهل ديال لابو و لو ميدسان قال لي سي با غراف ونقطعوا لك لابو لي وي مالناش كاين مالي توتا ضروري خاص الكاش تكون لاصقه انا ما بغيتهاش لاصقه. جوغي ايمي بوتيتر كون جينيتيكمون كنت لاصقه ولكن باش انايا ندخل ان بلوك باش نقطع شويه ديال الكرش ما كنهضرش على دوك صحابات الكرش مدليه غليظه وطايحه لك عند ركابيك وداكشي اللي كيخلع نو كون سي اون اوبيزيتي موربيد وداكشي كيخلع وي يفو تروفي دي سوليوشن. ولكن دوك صحابات الفشوش وداكشي جو با داكور ولا لا ميديسين استيتيك سون شيروجي بحال هادشي اللي كندير وي نعاود نقول لكم حتى شحال من وحده دارت تكساس وما عجباتش مشات حيداتو سي دي تخيت اللي تقدري ترجعي فيهم. اما يوقع لك شي مشكل ديال شي انفيكسيون في شي كابيني ماشي حتى بلوك والله الا لي بيتيت روندور روندو شارم والله الا سي فري. شويه قالت لي الترهلات ديال الجسم دوك فاتي استيتيك وي زوينه افي سور لو فوكس اي فوكس اي بزاف الناس كنعرفهم داروه كيهبط او بودو هذا اكزاكتومون لو فوكس اي كيعاود يطيح من مورا شهرين ولا 3 شهور كتجبليه حتى للنظر حتى لهنا كدوز شهرين كيعاود يهبط لك بحال هكا.
لو ماياج دخلوا قلبوا عليه MAILLAGE. وشي نهار غادي ندير لكم ان لايف مع دكتور غزافي باش يشرح لكم لا ديفيرونس ما بين الفوكس اي وما بين لو ماياج. اللي نقدر نقول لكم عاوتاني البنات هو يفو والله لا عوينه عوينه حاره هادي. دوك فاتي الحبيبه جو مغابيل با دو تو، فكريني فيك الزين. لو ماياج انا راه هو دابا غير بيناتنا وجهي ديال افون هو وجهي ديال دابا. شعر قطعت شويه من لي زيكستونسيون باسكو سيتي ترو لون وما قلقوني شويه، دونك جي بريفيري نقص. ماياج شنو سميت لاينر هذا ديال ماك، لاينر ديال ماك خطير جدا. لو ماياج توب. فوالا فراسكم زليخه. عرفتوا شحال ديال لي فولوور ديالي مشاو في باريس مشاو عند دكتور غزافي؟ يلا نقدر نقول لكم واحد 50. انا كنقول مره في 6 شهور 8 شهور سيري دوري شويه بالوجيه، شويه البوتوك، شويه الفيلر، بوتي كوتك بوتي كوتك كوتك. je t'envoie un message après Siam. شحال الساعه 21h28.